وهجاج بل قيبته لابورك هدي عينو أجنو وحين كله فجورنا بوجا وقري قراجة صوماليات عبد الرحمن محمد أبتدون أو لما قعد بحي لحدا يسجل سيدا عينو أجن هاي سنة هي كسجل بقول لحدا يسجل كي وحوها سنة تاريخ دا صوماليا دعدوين عواقب حن أي كدعين عبد الرحمن بدنا أي لفر يستي قراجة أبتدون وحن أوي دي وح وكدورته مجا لحدا يسجل مركي هذا لبكون يسجلي طبعا أي لحد يسألك وحكي سوري كنت سنة مركو حن يصير بالكنت كسنة وما كقرطة مركو هروح نقول تلاقي لي سنة كلحد يسألك عدوين كده محيل السنة أد يأد وين وأد مهم وهوها وحوا سنة كل لقبت دورشيد وجود بيس أحزابها ذلك اللي لقبتوها إن كدبنا إن مدحوينه ذلك اللي دلي ودع ذلك أد وين هيد كدبنا ملتريجا ترى ذا الوريجي وأيضا بعد أدوية تاسو قابيسي أن أيه دم بقى الصومالي وقت جس ويجي كدم بيه. مركم بوج آخري واحد قيب بدن كسو قادت هي دلك الله من حريسته مدحوينة عبد الرشيد علي شرماركة محاك هو كل فينا بوجن كحستو دلك مدحوينها يم حكبة ديس. دلك مدحوينها وحو لا هي يعني أوليس كقولها كسكو وحياب بدن قلوب بهن يه إلا إيه منطقة السويدية أيه كجرا مدحوينها وحاد دلي نن داليراه وبوليسه نن كبوليس كأهو دلي أيضا كبوليس كمجرد أمن جد دوري دبلوغ صدري يا كصدري لسمويدية أنت وحالي هذا سعيد يوسف إسماعيل مجعيسة مجعكلو وطا ليرا عبد القادر عبد محمود marka ninka labada magac sababtu u wata maxay yihiin magacna booliska ku wata magacna waa magaciisa ay dadka ay u yaqaanaan sidii orphan ay dadku ku naasan badana ay u yaqaanaan marka iyadoo intaas oo dhan aan laga jawaabin ninki waxa la yiri dalka madaxweynaha uu qirtay xukun dil lagu fuliyay lagu xukumay kadibna lagu fuliyay maxaa loola degdegay aan dalka madaxweynaha kadib inqilaabkii aad dhacay انقلاب كي مدحوينها موحد يسكو حيران أي أهاي دلك مدحوين موحد يسكو حيران أهاي من السماية واحد بدل ما تبوقة كهذا الشيء سجالي لحدن كي أو طبعا هو انتهي مركان أيقو انقلاب كي دعي شمال محمد سياد بره جاميني وين نوجنا هلكو كده بيه وحو كده بيه سي إن سومالي عبر برتو دولة دي وقف بدن وقحو أدو شخصيا محاد قيمان سا كعان كي كوي لاتن كأكتوبر يكون يسجال بقولي سجالي لحدن كي لا إذا ما كعدين سام أوران سأصدر سوها. أنا وحنا سكوت دي إن أن أوران وحى ويسحينهن أم ويقلدينهن. دعذوينا ينكشكينا يا دعذوين كمركو قفك آخر استها أيام وحنا أو جلادي إنه أسوق قانكو جارو.